عمرك سألت نفسك ايه اللي تعمله يخلي يومك يخلص وانت مطمن؟ مش بس حاسس انك عملت اللي عليك، لكن قلبك مطمن وعقلك هادي، كأنك لقيت المعادلة البسيطة اللي هتخليك تتأكد انك كسبت يومك. تخيل معايا انك صحيت من النوم وانت واخد كفايتك، جسمك خفيف ومخك صاحي. اول خطوة عملتها انك اتوضيت، وقفت قدام ربنا وصليت، ومش بس صلاة واحدة وخلاص، لا، كملت صلواتك ال5 كلها في وقتهم. اليوم ابتدى، سعيت لشغلك، خلصت شغلك ولبست وطلعت على التمرين، شديت على نفسك، خلصت تمرينتك وطاقتك رجعت لك تاني. رجعت البيت، مسكت مصحفك، قرأت وردك، وبعدها فتحت كتابك، حتى لو ربع ساعة، اللي هتخليك تحس ان عقلك اتحرك خطوة لقدام. كملت الكورس اللي انت شغال عليه، المهارة اللي بكرة اكيد هتفتح لك باب جديد. بعد كل ده اليوم خلص، بس وانت جاي تنام صدقني انت كده كسبت يومك، لانك مش محتاج انجازات عظيمة في اليوم، انت بس محتاج 4 حاجات تكسب بيهم يومك: ايمانك، صليت وقرأت وردك وربطت قلبك بربك، سعيك، اشتغلت وسعيت لرزقك، قوتك، اتمرنت وحافظت على جسمك وطاقتك، عقلك، قريت وتعلمت وخدت خطوة صغيرة لقدام. الموضوع مش محتاج تعقيد ولا تخطيط شديد، كل اللي انت محتاجه ان ال4 حاجات دول يفضلوا موجودين، حتى لو قصرت في حاجة او 2 بإمكانك تستدرك وترجع تاني على طول. حتى لو فضلت باقي اليوم مرتاح، برضو كده يومك ناجح بامتياز، لأن النجاح مش إنك تفضل تجري وتعدي الساعات، النجاح إنك تعرف أنت بتجري ليه، النجاح بالخطوات الصغيرة، بسعيك اللي أهم من النتيجة، بالخطوة اللي بتقربك من نفسك هنا في الدنيا وبالجنة في الآخرة. كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما